انا نموت 100 خطره في النهار، ماشي نحس كل جات فيا وما جاتش فيه هو، حسيت كل ما جات فيا انا كبيرة ما جاتش فيه هو صغير. نهار العيد نطلب من اصحابه يلعبوا انا بكيف بلاصتي، يعاود يولي stage تاعو، يولي يمشي مع صحابه، يولي يضحك نهار العيد. انا في هذيك الدقيقة تصدمت، شغل تاثرت، شغل في دقيقة بديت شافوني كامل الناس كاع تما، بديت شاف هكا نبكي، شافوني كدا، ومن بعد قلت الحمد لله. نطلب من الشعب الجزائري يعاونني باش نروح ندير العملية تاعي في تونس ونرجع نقرا ال sixième تاعي. حسبوني كيما قلت لكم.